السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ الجيل المشترك. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو البارتي الثانية ديال الدرس اللي هو الموفمون، وإن شاء الله غنديرو السلسلة رقم 1 في نفس الوقت. علاش؟ لأن هاد البارتي ما فيهاش بزاف، فيها غير شي معلومات بساط غادي نحاول نبسطوهم وتاخدو داكشي اللي مهم، لأن هاد الدرس تقريبا هاد الفقرة غتعاود في السيزيام إن شاء الله، وبالتالي داكشي علاش درتها مع السلسلة، لان ما فيهاش بزاف. الا كنت باغي ندير فيها فيديو بوحدها راه ما فيها والو، يلاه 6 دقائق ولا 10 دقائق كاع. داكشي علاش درتها مع السلسله. اذا الفقره هي موفمون سيركولير يونيفورم، هي زعما حركه دائريه منتظمه. يعني متى تكون عندنا حركه دائريه منتظمه كاين خاصين جوج شروط: خاص تكون لا تراجيكتوار سيركولير، خاص تكون يعني مسار واحد، مسار اللي هو دائري بحال هذا، وتكون لا فيتاس كونستونت، ويكون هذاك الجسم غادي بواحد السرعه ثابته بحال هاد النقطه هذه. يعني راه عندها مسار باش تدور، راه عندها مسار دائري، وإلا كانت غادا بسرعة ثابتة راه تنقولوا أن موفمون سيركولير يونيفورم. دابا إلا كانت عندنا موفمون سيركولير يونيفورم تيكونوا عندها مميزات. شنو هما المميزات ديالها؟ كاين سكون ابيل لا بيريود. عندها من بين المميزات ديال الموفمون سيركولير يونيفورم كاينه لا بيريود. لا بيريود هي الدور بالعربية، الدور هاهما أصلا هنا راه تنكتبهم بالعربية. Donc c'est quoi la période? La période tout simplement c'est la durée d'un tour. هي مدة ديال دورة وحدة. مثلا هاد الجسم، هاد النقطة هادي باش تمشي من هاد البلاصة ودير دورة وترجع لنفس البلاصة، ديك المدة اللي استغرقات بالوقت، يعني الوقت اللي استغرقات تنسميوه لا بيريود. والرمز ديال لا بيريود هو تي، والوحدة ديالها العالمية هي السكوند. مثلا إلا كانت دارت جوج ثواني تنديرو تي تساوي جوج سكوند، كانت دارت ربعة تنديرو تي تساوي ربعة، كانت دارت عامين تنديرو تي تساوي دوزون. دوزون تنحولها للسكوند من طبيعة الحال. ومن بين المميزات ديال حركة دائرية منتظمة هي هادي لا فريكونس. يعني كاينة لا بيريود كاينة لا فريكونس. لا فريكونس بالعربية هي التردد. سي كوا لا فريكونس؟ تو سامبلومون سي لو نومبر دو تور بار سكوند. هاد النقطة تنشوفو شحال من دورة كاملة دايرة في ثانية وحدة. يعني ثانية وحدة شحال دايرة فيها من دورة. تقدر دير فيها جوج دورات، ثلاثة دورات على حسب شحال باش غادا. الا كانت تجري بزاف راه تقدر ثانية ودير فيها 6 دورات، تقدر دير حتى 400، تقدر على حسب السرعة ديالها. دونك ليسونسيال سي كو لا فريكونس سي لو نومبر دو تور بار سكوند. ونوت لا فريكونس بار، يعني الرمز ديال التردد هو اف، والوحدة ديالها هي الهرتز. الهرتز شنو هو الهرتز؟ تو سامبلومون هي السكوند واحدة على السكوند، ماشي مشكل. المهم حنا غادي نعقلو على الرمز ديال التردد والوحدة ديالها هي الهرتز. دابا نشوفو لا فيتاس اونغولير. لا فيتاس اونغولير موين. لا فيتاس اونغولير الشباب راه ما فيهاش مشكل، فقط بحال السرعة اللي شفنا في السرعة تنديرو السرعة في تساوي المسافة مقسوبة على المدة. ولكن هنا المسافة بلاصة المسافة حيت هي اونغولير تنخدمو بالزاوية صافي. وبما ان عندنا دوران منتظم يعني حركة دائرية منتظمة، شنو تنديرو باش تمشي مثلا واحد النقطة من هنا من هاد البلاصة وترجع لنفس البلاصة؟ تدير واحد المدة زمنية، ديك المدة الزمنية سميتها الدور. اذا غنديرو اوميغا، الرمز ديال السرعة الزاوية، يساوي جوج بي على تي. منين جبت جوج بي؟ جوج بي هي ملي غتمشي من هنا وترجع لنفس البلاصة تدير جوج بي. جوج بي هي 360 درجة، حيت غدير 360 درجة ملي غدور دورة كاملة غدير 360 درجة هي جوج بي. تنقسمو جوج بي مقسوم على المدة فاش قطعتها هي تي. وهادي غتكون بالراديان، وهادي تتكون بالسكوند، وهادي تتكون بالراديان على السكوند. ونقدروا باش نحسبوا السرعة الزاوية نقدروا نستعملوا هاد العلاقة، هي جوج بي فوا ان سور 60. جوج بي فوا ان سور 60. واخا شنو هي ان؟ ان هي نومبر دو تور بار مينوت. فمثلا يقدر يعطيك في التمرين ان ديسك tourne avec une vitesse de 45 tours par minute. يعني قال لك واحد القرص تيدور ب45 دورة في الدقيقة، وتيطلب منك في السؤال حسب لي السرعة الزاوية. شنو غدير مباشرة؟ غدير اوميغا اللي هي في السرعة الزاوية تساوي جوج بي مضروبة في ديك عدد الدورات اللي عطاك في التمرين وقسم على 60. نيشان الا كان عطاك 60 دورة غتقدر دير دو بي في 60 على 60. كان عطاك 700 دورة في الدقيقة غدير دو بي فوا 700 على 60. دونك هاد 45 بحال نقدروا نكتبوها بلون مغاير ونبقاو نبدلوها على حسب عدد الدورات اللي عطينا حنا في التمرين.
لا بيريود. كيفاش نحسبوا لا بيريود نقدروا نحسبوها بهاد العلاقه، نديرو تي تساوي جوج بي على اوميغا. منين جبناها من هادي، كاينه اوميغا تساوي دوبل تنقول لها اوميغا، المهم دوبل تساوي جوج بي على تي. الا بغينا تي غنجيبو تي هنايا ونجيبو دوبل هنا، دونك غتولي دوبل عفوا غتولي تي هنا ودوبل هنا، دونك غتولي تي هي دو بي على دوبل هي هادي. يعني الا كنا عارفين سرعه الزاويه وطلبوا منا باش نحسبوا الدور، تنديرو الدور يساوي دو بي على اوميغا. ولا نقدروا نكونوا عارفين لا فريكونس، الا كنا عارفين في التمرين لا فريكونس وقال لك حسب لي الدور، غدير تي تساوي واحد على اف مثلا. حسبنا في التمرين ولقينا لا فريكونس هي 20 هرتز، وقال لك حسب لي الدور، اش غدير تي تساوي واحد على 20. لقيتي 60 غدير واحد على 60، داكشي اللي لقيتي غدير واحد على، وداكشي اللي خرج لك غيكون بالسكوند. مثلا ما كاينش هادشي حتى حاجه من هادشي ما كايناش، ولكن كاين عندنا شي معطيات اخرين ديال الشعاع. واخا الا كان عندنا الشعاع وكانت عندنا السرعه الخطيه، تنديرو جوج بي فوا ار مقسوم على في. اشنا هي جوج بي؟ جوج بي هي الزاويه ما غتغيرش. وبالنسبه لار، بما اننا حنا داويين على حركه دائريه منتظمه، اذا ار هو الشعاع ديال ديك الدائره، وفي هي السرعه باش غادي الجسم، السرعه الخطيه. مثلا الا كان عندنا واحد الجسم تيتحرك و لي بوزيسيون ديالو هما هادو ام 0 ام 1 ام 2 ام 3، زعما التسجيلات ديالو يعني بحال هذاك اللي شفناه في الاول، تنديرو ام 0 ام 1 غير هادو دائريين، فهم بحال هذاك اللي شفناه يعني في الدرس الاول والى اخره. دونك هنا ام 0 ام 1 ام 2 ام 3. واخا هاد الجسم كان، هاد النقطة ولا الجسم كان غادي بالسرعة في تساوي 2 متر على الثانية، يعني سرعة ثابتة، والمسار دائري، إذا حركة منتظمة، حركة دائرية، موفمون سيركولير يونيفورم. فوالا دونك بما أن هاد المسار فهو دائري، إذا عندو الشعاع هو 1.5 سنتيمتر مثال. دابا بغينا نحسبو لا بيريود، غنديرو تي تساوي 2 بي فوا ار مقسوم على في. مزيان، 2 بي راه كاينة في آلة حاسبة، وبالنسبة لأغ راه هو هذا هو الشعاع ديال هاد المسار، دونك هو 1.5. 1.5 الشباب خصنا نحولوه للمتر، إذا خصنا نضربوه في 10 وسناقي جوج، ونقسمو على السرعة راه هي جوج، دونك نقسمو على السرعة، وفي الاخر لقينا هاد القيمة هادي هي ديال الدور. الآن دابا سالينا ديك البارتي، غنبداو السلسلة ديال التمارين. السلسلة ديال التمارين هنا اون دون لونغيستخمون دي موفمون دان اوتوبورتور نقدروا نقولوا هو التريبورتور، هو شي حاجة تتحرك، اوتو بورتور صافي. اوتو بورتور يعني تيتحرك وتيهز مع شي حاجة، دونك بحال الكروسة، بحال المهم اوتو بورتور واحد المتحرك. نتوما ديروا ان موبيل وصافي. L'intervalle de temps séparant deux enregistrements successifs est égal à 40 مليسكوند. شنو المعنى ديال هادي؟ زعما قال لك هنايا باللي هاد التصور هادو اللي شفتو هادي من 0 م 1 راه عبارة عن تصور، يعني تدوز 40 ثانية، يعني تدوز 40 ثانية وتنصورو داك الجسم فين واصل. يعني كان هنا في الاول دازت 40 ثانية، ماشي 40 ثانية، 40 مليسكوند، جزء من الثانية. ملي دازت 40 مليسكوند صورناه لقينا هنا، دازت تاني 40 مليسكوند صورناه لقينا هنايا، ودازت 40 مليسكوند صورناه لقينا هنايا، دونك ايتترا حتى كملنا. هنا ديفينيغ ان ريفيرونسيال، ديفينيغ لا تراجيكتوار ايتترا. حنا نمشيو دابا للاجوبه باش نضبطوا الامور ديالنا. ان ريفيرونسيال، شنو هو الريفيرونسيال؟ تو سامبلومون سي ان كور سوليد انديفورمابل، هو واحد الجسم صلب بعدا ويكون انديفورمابل هو ما تيتشوهش، يعني صحيح ما تيتشوهش دغيا. يفيكس بارابور او كيل ونيتيجي لو موفمون دان كور. مثال باش تفهموا اكثر، مثلا لا كانت الحافله، الحافله هي الكار، كان باغي يخرج من المحطه، بغينا نقولوا كان غادي فعلا، بغينا نقولوا هاد لو بيس الى او موفمون، يعني في حركه، ولكن بالنسبه لمن؟ نقدروا نقولوا بالنسبه لجدار المحطه، للمحطه. اذا غتكون المحطه هي الجسم المرجعي، هي ان ريفيرونسيال. اذا هو كل جسم صلب غير قابل للتشويه ندرسوا حركه الاجسام بالنسبه اليه. اكزومبل دو ريفيرونس، كاين ريفيرونسيال تيرستر، كاين جيوسنتريك، كاين بزاف. حنا درت اكزومبل دو ريفيرونس انا قلتهم غير شفويا. كاين تيرستر هو اللي معروف جدا، هو باش نخدمو ايتترا.
ماشي مشكل، غنعاود نديرهم في السلسلة رقم جوج باش نفهموهم كتر. définir la trajectoire quelle est la nature de cette trajectoire bien. دونك غنشوفو لا ديفينيسيون ديال لا trajectoire. المسار، شنو هو المسار؟ المسار tout simplement d'un point mobile et l'ensemble des positions successives occupées par ce point. يعني اذا كان واحد الجسم تيتحرك وداك الاطر ديالو راه هو المسار. تنجمعو بحال كانت الثلج مثلا تحت الثلج وكان غادي شي واحد فوق من الثلج تيبان لينا الاطر ديالو مرسومين، دونك هذاك هو المسار. سات تراجيكتوار ديال هاد التمرين سيتي تراجيكتوار كي ريكتيلين، لان المسار فهو مستقيم، دونك تنقولوا ليها تراجيكتوار ريكتيلين، هي مسار مستقيم. كيلي لا ناتور دي موفمون جوستيفي. هاد الجسم هاد لوطوبورتور اشنا هي الموفمون ديالو، لا ناتور ديالها، طبيعة الحركة. مزيان، اول حاجة نكونستات كو لا تراجيكتوار ريكتيلين، يعني تنشوفو بعدا بلي مسار مستقيم. مزيان، من جهة et que l'autoporteur parcourt les mêmes distances pendant le même intervalle de temps. وهاد لوطوبورتور، هاد المتحرك هذا، الا لاحظنا باللي تيقطع نفس المسافات خلال نفس المدة. حنا نقولوا غير مربعات باش نفهموا مزيان. عندنا من هنا لهنا شحال المدة 40 ملي سكوند، وشحال ضرب في هاد المربعات، ضرب في 4 المربعات. من هنا لهنا شحال المربعات، 4 المربعات، شحال المدة 40 ملي سكوند. يعني كل 40 ملي سكوند تيقطع 4 المربعات. مزيان، اذا هادشي عنده منتظم، يعني تنقولوا parcourt les mêmes distances pendant même intervalle de temps. دونك الا كان عندنا هادشي تنقولوا سيتي موفمون ريكتيلين. علاش ريكتيلين؟ لان لا تراجيكتوار ريكتيلين. يونيفورم، علاش؟ لان عنده سرعه ثابته، لان تيقطع نفس المسافه خلال نفس المده. déterminer la valeur de la vitesse au point M1 M3 M5. ملي تيقولوا لنا بحال هاد الشكل هذا déterminer la valeur de la vitesse في واحد لو بوين ولا في جوج ولا في ثلاثة، هذه تتسمى لا فيتاس انستونطاني. واخا ما قالوهاش هنايا راه السرعه اللحظيه. علاش واخا ما قالوهاش؟ لان ملي تيقول لك في لو بوين ام واحد ولا في لو بوين ام جوج راه تعني لك السرعه اللحظيه. واخا مزيان باش نحسبوا في لو بوين ام واحد تنشوفوا داك لا بوزيسيون اللي قبل منه ولا بوزيسيون اللي بعد منه. واخا شكون اللي قبل من ام واحد؟ ام زيرو. وشكون اللي جات من ورا ام زيرو؟ ام واحد عفوا، هي ام جوج. دونك تناخدو المسافة ديال هذيك النقطة بين النقطة اللي قبل والنقطة اللي بعد، دونك هي ام زيرو ام جوج مسافة. اون ديفيز باغ دو طون. مزيان، هنا المسافة شنا هي؟ مسافة من ام زيرو حتى لام جوج ها سنتيم، سنتيم من هنا حتى لهنا، وها جوج سنتيمتر، ها 3 سنتيمتر، 4 سنتيمتر، حيت هادي ما بادياش من الزيرو. هاد المسطرة باش خدام بادية من واحد، دونك من هنا لهنا كاين 4 سنتيمتر. مزيان، دابا غنديرو 4 سنتيمتر هنا من ام زيرو ام جوج هي 4 سنتيمتر، ولكن نردو البال خصنا نضربوها في 10 أس ناقص جوج. علاش؟ باش نحولوها للمتر. دونك 4 fois 10 à la puissance moins 2 mètres et on divise par 2 طو. دو ها هي 2، وبالنسبة للطو ها هي 40 ولكن 40 تا هي ميلي سكوند. هاد ميلي سكوند الشباب تنضربوها في 10 أس ناقص 3 ديما باش نحولوها للسكوند. انا درت العمليه وخرجت لي 0.5 متر على السكوند. عاودوا الحساب واكدوا لي في لي كومونتير ضروري، حيتاش لان بعد ما تنخدم غير بواحد التليفون بعد المرات تنغلط في الحساب، معليش. دونك بالنسبه لا ميم شوز بالنسبه لام 4 ام 3 هنايا ماشي مشكل، بحال الشباب. انا درت هنايا ام 3 وهنا حسبت ام 4، ماشي مشكل، بحال راه غيكونوا بحال. واخا في 4 غتسمى تنشوفوا فين هي ام 4، تنشوفوا ام 3 اللي قبل و ام 5 اللي بعد، ومقسومه على دو طو. والمسافه بين هذه وهذه، حيت هنا كاينين 8 المربعات، من هنا لهنا كاينين 8 المربعات، وحتى من هنا لهنا راه 8 المربعات، دونك نفس المسافه نفس هادشي. يكفي اننا نلقاو وحده راه تنعاودوها. مزيان، دونك هادي غتبدلو هادي ولا خليوها ولا خدموا هادي بحال بيتو ديروا هادي ام 3 وخدموا هنا في 3، بيتو تخليو تبدلوا هادي ديروها في 4 ام 4 وديروا في 4 ماشي مشكل. وهادي مزيان في 5 تساوي ام 4 ام 6 اللي قبل واللي بعد مقسوم على دو طو، وديما راه نفس المسافه. الا شفتو هنا راه نفس المسافه. هنايا بين ام 4 ها هي ام 4 ام 6 راه بيناتهم 8 المربعات، راه 8 المربعات هنا فيهم 4 سنتيمتر.
هنا قال لك كونكلور في السؤال، حيت قال لك حسب ليها هنا ها هي كونكلور تنشوفو بلي الموفمون يونيفورم. علاش؟ لان السرعة ثابتة نفس السرعة. لا كيسيون 5 لا فيتاس كالكولي لا فيتاس مويان. دابا ماشي انستونطاني، لا فيتاس مويان ملي تتكون مويان راه تيقول لك بين جوج النقاط ولا بين ثلاثة، تيقول لك اونتر شي حاجة شي حاجة. يعني هادي راه لا فيتاس مويان. شتي واخا ما تكتبش هاد لا فيتاس مويان، واخا ما تكتبش هاد مويان، راه مويان. علاش؟ لان ملي تيقول لك بين شي نقاط تيقول لك اونتر، ملي تيقول لك اونتر راه مويان. واخا لا فيتاس مويان تنرمزو لها في ام تساوي دي مقسوم على المدة الزمنية. مزيان، تساوي دي على المدة الزمنية. دابا شناهي دي؟ قالك بين ام واحد و ام خمسة، غنمشي لام واحد حتى لام خمسة، هاديك هي المسافة بيناتهم صافي. وبالنسبة لدلتا تي شحال هي المدة الزمنية؟ رد بالك راه ماشي جوج طول اللي تنديرو في هاد الحالة، ما عمرك تخدم بجوج طول. ملي تيقول لك السرعة المتوسطة ما تخدمش بجوج طول، هذيك جوج طو غير السرعة اللحظية انستونطاني. ولكن هذه لا، تقدر تكون جوج طو ولكن حالة خاصة. مزيان، كيفاش غندير؟ ها هي ام واحد، ها هي ام خمسة، تنشوف شحال من طو كاينة بيناتهم. من هنا لهنا كاينة طو، ومن هنا لهنا كاينة طو، ومن هنا لهنا كاينة طو، ومن هنا لهنا كاينة طو. اذا شحال ديال طو؟ كاينين 4 ديال طو، دونك غنقسمو على 4 طو ماشي جوج طو. ام واحد ام سانك، ها هي من هنا لهنا شحال ديال السنتيمتر غيكون هنايا راه عبرناهم قبيله. من هنا لهنا تتكون جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج. هي في التوتال هي 8 سنتيمتر. 8 سنتيمتر غنقسموها على 100 باش نحولوها للمتر، غتعطي 0.08 متر. و طو راه هي 40 ملي سكوند. 40 ملي سكوند غادي نقسموها على 1000 باش تكون السكوند هي 0.04 سكوند. ودابا غنديرو في ام تساوي دي هي هاد المسافة هادي، ونقسموها على 4 طو باش نفهمو مزيان. واخا غنهزو هاد 4 ها هي. وبالنسبة طو حيت كاينة 4 طو هي هادي 0.04. وبالنسبة لهاد المسافة هادي ها هي نديوها هنا ونديرو القسمة، غتخرج لنا 0.5 متر على السكوند. Représenter le vecteur vitesse au point M1 M3 M5. واخا لقينا قبيله V1 تتساوي V3، هذيك اللي قلت لكم قبيله ديروها 3 صافي، حيت هنايا يعني هادو اللي صحاح. هذيك فيتاس انستونطاني ديروا لها V3. واخا V1 يساوي V2 إيكالا V5، حيت حسبناهم في الاول، حسبناهم في السؤال 4 على ما اظن. اذا هنا غناخدو ليشيل هو السلم. انا خديت 1 سنتيمتر. ديما ملي ما تعطيكم السلم اسمع مزيان، ملي ما يعطيوكش السلم وقالوا لك اختار السلم، اختار 1 سنتيمتر، دير سهم ودير داكشي اللي خرج لك في التمرين صافي، باش ما تصدعش راسك. 1 سنتيمتر يمثل 0.5. كون خرجت لي هنا 2000، غندير 1 سنتيمتر يمثل 2000 صافي وانتهينا. مزيان، دابا باش نمثل ام واحد في واحد تنمشي لام واحد، وخصني نمشي مع الحركة حيت الحركة غدا هك، دونك خصني نمشي لليمن، وغادي نعبر 1 سنتيمتر بالمسطرة ونرسم المتجهة ونسميها في واحد. نفس الشيء بالنسبة لفي ام 3 غنمشي لام 3 ونعبر 1 سنتيمتر. علاش؟ لان في 1 سنتيمتر يمثل 0.5 وهادي راه فيها 0.5. وندير في 3 يعني فيها 1 سنتيمتر. ونفس الشيء بالنسبة للام 5، غنمشي للام 5 ونرسم واحد السهم فيه سنتيمتر، وندير فوق منه في 5. هذا هو التمثيل ديالو. دوني لي كاركتيرستيك دي فيكتور فيتاس او بوين ام 1 ام 3. واخا لي كاركتيرستيك مميزات ديال المتجهات متجهات ماشي قوة، متجهات السرعة. مميزات ديال متجهات السرعة، كاين لوريجين بالنسبة لفي 1 هي ديال ام 1، بالنسبة لام 3 هي في 3. مزيان، دونك عندهم لوريجين هو الاصل. لوريجين غيكون بالنسبة لهادي غيكون هو لو بوين ام 1، وهادي غيكون هو لو بوين ام 3. ناري تنرد البال حتى انايا والو. دونك هنا في 3 لو بوين ام 3 صافي، لو بوين ام 3. وهنا لو بوين ام 1. لو سونس ديالهم غيكون هو لو سونس ديال الموفمون، لو سونس دي موفمون.
الديريكسيون ديال هادي راه هي الديريكسيون ديال هادي، راه هي الديريكسيون ديال هادي. دونك سيتي une droite كونفوندي هي منطبقة افيك لا تراجيكتوار، واحد المستقيم لاصق مع التراجيكتوار. حتى هادي نفس الشيء. لانتونسيتي ولا تنقولوا لا فالور هي 0.5 متر على السكوند، هي هادي. لا كيسيون 8، quelle est la vitesse du point la vitesse au point M7. La vitesse au point M7 عندنا لا فيتاس كونستانت، اول حاجه استنتجناها في الاول. اذا اي نقطه خديتها من هذا المسار وحسبت السرعه غنلقاها بحال بحال، يعني بلا ما نبقى نحسب. اذا لقينا فيهم شحال، لقينا فيهم 0.5 متر على السكوند، اذا اي نقطه خديتها راه غيكون فيها عندها 0.5 متر على السكوند. هنا 0.5 الشباب صافي. غير باش تفهم واحد القضيه، راه تندير دابا الا درت شي تمرين شي مره تناخذ هذاك التمرين تندير كوبي كولي باش ما نبقاوش نكتب كل مره. داكشي علاش هادي راه الا عقلتو الدرس اللي درت لكم راه فيها 0.25 وخديتها من تماك. اذا هنا 0.5 علاش؟ لان في واحد حسبناه فيها 0.5 وفي جوج فيها 0.5، في 3 فيها 0.5، وحتى في 7 راه تكون فيها 0.5 متر بار سكوند. On choisit M1 origine des repères d'espace à l'instant d'enregistrement دي بوان M2 origine des dates. دابا بغاو يقول لنا حدوا النص المعادله الزمنيه. remplir le tableau suivant. attention aux unités. واخا هنا عندنا M0، هنا M1، هنا M2، هنا M3، هنا M4، هنا M5. دابا حنا غنعمرو هنا لي زابسيس. واخا الشباب اول حاجه ملي تيكون عندنا بحال هاد الشكل هذا، راه شرحتها لكم في الدرس مزيان. هنا اون شوازي M1 origine des repères. repère هو لي زابسيس صافي. وقال لك هنا اي لو بوين دونجسترمون M2 origine des dates. يعني قال لك راه بغينا يكون الاصل ديال لي زابسيس هو M1، ولكن الاصل ديال التواريخ هو M2. اول حاجه الشباب غنمشيو للجدول نحطو هادشي اللي قالوا هنا نحطوه. يعني قال لك اوريجين دي زابسيس هو M1، غنمشي لي واحد M1 وندير فيها صفر في الجدول. وقال لك اوريجين دي دات هو M2، غنمشي ل M2 في الجدول ديال لي دات، ها هما لي دات وندير فيها صفر صافي. دابا انا تهنيت. واخا مزيان. كيفاش غادي نعمر هاد الجدول؟ دابا هادو منين جبتهم؟ هاد 0 جبتهم من هادشي اللي قالوا هنا مزيان. دابا كيفاش؟ شنو غندير هنا شنو غندير هنا؟ واخا مزيان. لاحظوا معايا M1 M2، ها هي M1 ها هي M2. شحال المسافه بيناتهم الدراري؟ الشباب ماشي غير الدراري. دونك المسافه بيناتهم هي 2 سنتيمتر، حيت عبرناها قبيله بالمسطره من هنا لهنا بالمسطره 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر هنا قالوا لنا بالمتر، يعني 2 سنتيمتر. اش غندير قبل ما نحطها هنا؟ خصني نقسمها على 100 باش نحولها للمتر. دونك الا قسمتي 2 على 100 تعطيك 0.02 وحطها هنا. اشنو غندير هنا؟ دابا هادو عمرتهم، ولكن اشنو غندير هنا؟ نورمالمون غنشوف M1 حيت هي البديه. M1 هي البديه. دابا M1 حتى M3، من M1 حتى M3 ها هي M1 وهي M3. شحال المسافه بيناتهم؟ من هنا لهنا 2 ومن هنا لهنا 2 هي 4. ها هي 4، ولكن 4 خصني نقسمها في الوسخ في آلة حاسبة، نقسمها على 100 خرجت لي 0.04 باش تكون بالمتر. مزيان. نفس الشيء من M1 حتى M4، ها M1 ها M4 شحال؟ ها 2 سنتيمتر، ها 2 هي 6 قسمها على 100 هي 0.06 إلى غير ذلك. دابا هنا هذا هو الأصل، وهنا M1 M0، ها هي M1 M0. يعني غنرجع للور. الا رجعت للور اول حاجه خصني بعدا نحط واحد الناقص. علاش؟ لان ها هو الاوريجين. الا رجعت للور خلف الاصل خصني ندير الناقص. وشحال المسافه بيناتهم؟ بطبيعه الحال بين هنا وهنا 0.02. دائما تنسى هنا ناقص 0.02. هنا ناقص حيت المسافه بين M1 و M0 ها هي من M1 حتى M0 كاينه 2 سنتيمتر، وجوج الا قسمنا على 100 هي 0.02. اذا هنا ناقص 0.02. مزيان. دابا هذا نفس الشيء عندنا لوريجين هو هذا. دونك تنشوف M2 M3 ها هي M2 ها هي M3. شحال المده بيناتهم؟ هي 40. دونك 40، ولكن خصني نردها للسكوند. 40 الا قسمتي على 1000
غتعطيك 0.04. وبين ام جوج تاع الام ربعة شحال كاينة؟ ها ام جوج ها ام ربعة، كاينة هنا 40 وكاينة هنا 40، هي 80، هي 0.08. مزيان. وهنا من ام جوج تاع الام خمسة، ها ام جوج ها ام خمسة، شحال بيناتهم؟ 40 ها 40 ها 40، هي 120. 120 قسمها على 1000 هي 0.12. صافي. وهنا ام جوج ام واحد، ها هي ام جوج ها ام جوج ها ام واحد، شحال بيناتهم؟ 40. ولكن دابا صفر هو هذا، الا رجعت للخلف خصني ندير الناقص، دونك ناقص 0.04. ومن ام جوج حتى الام زيرو، ها ام جوج ها ام زيرو، شحال كاينه؟ كاينه 40 40، هي 80. ولكن خصني ندير ناقص حيت رجعت للخلف. اذا الخطا اللي كاين ماشي الخطا، غير السهو، غتصحوا هذه ديروا 0.02 وهذه 0.5 ماشي 0.25. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هنا شنو بغاو من في هادشي كامل؟ بغاو نجبدوا ليكواسيون اوغير. ليكواسيون اوغير هي المعادله الزمنيه. واخا شباب بالنسبه للمعادله الزمنيه انا وضحت لكم مزيان. بما ان موفمون ريكتيلين اون فورم راه عندها معادله زمنيه تتكتب بهذا الشكل هذا: اكس يساوي في تي زائد اكس زيرو نيشان. ولكن شناهي في راه هي 0.5، حيت 0.5 باش خدمنا التمرين كامل هي 0.5. ها هي نحطها هنا بلاصه في. بقات ليا اكس زيرو. شنو هي اكس زيرو؟ تنجبدها من الجدول، تنمشي لا دات زيرو، لا دات البلاصه اللي فيها لا دات زيرو هي هادي. ها هي الخانه اللي فيها لا دات زيرو. لا دات زيرو تنشوف شحال هو لابسيس ديالها. لابسيس ديالها هو هذا، هو اكس زيرو اللي تيتسمى اكس زيرو. دوك هي لا دات زيرو، تنشوف لابسيس اللي متقابل معاه هو 0.02. دونك راه اكس زيرو تيساوي 0.02. دونك هذه هي المعادله الزمنيه. هنا قال لك كي لانستون لو موبيل سو تروف ا اكس يساوي 6 سنتيمتر. قال لك شنو هي المده اللي غيوصل فيها 6 سنتيمتر. حنا هادشي ما غاديش نديروه شفويا، وانما خصنا نخدموه بالمعادله الزمنيه. دائما ملي تيقول لك جبد لي المعادله الزمنيه وفي الاخر تيقول لك المده ولا شي حاجه، خصك تخدم ديك المعادله الزمنيه. واخا قلنا ليكواسيون اوغير هي هادي: اكس يساوي 0.5 تي زائد 0.02. مزيان. وهنا قال لك اكس باش يوصل 6 سنتيمتر. 6 سنتيمتر هي 0.06 متر. دونك شنو غنديروا الشباب؟ غنمشيو لهاد اكس هادي نحيدوها ونديرو بلاصتها 0.06 متر. ملي جبتها من هنايا، حيت قال لك ملي غيوصل 6 سنتيمتر. وهاد 0.5 ها هي، وهاد تي ها هي، وهاد 0.02 ها هي. مزيان. دابا غير شرحت لكم زعما ملي جبنا هادي ها فين غنحطوها. مزيان. هادي خليناها هنا، وهاد 0.02 غادي نجيبوها لليسار وغتولي ناقص 0.02. وهنا تساوي، ها هي تساوي، وهنا 0.5 تي ها هي. إلا درتي 0.02 ونقصتي منها 0.06 نقصتي منها 0.02 غتخرج لنا هي 0.04. وهنا 0.5 تي. إلا بغينا تي، حيت قالك لا دات لانستون، قالك لانستون هو تي. إلا بغينا تي تنديرو 0.04 ها هي مقسوم على 0.5. أنا خرجت لي 0.08 سكوند. هي 80 ملي سكوند. باش يوصل لمسافة 6 سنتيمتر خصو 80 ملي سكوند. مزيان، خصو 80 ملي سكوند. نفس السؤال تقريبا، ولكن هاد المرة قلبوه. دونك هنا هما قالوا لك ها المدة، ولكن شنو هي المسافة اللي غيقطعها. حنا دائما تنخدمو بالمعادلة الزمنية. عندنا اكس يساوي 0.5 تي زائد 0.02. مزيان. وقال لك هنا تي هي 100 ملي سكوند. 100 ملي سكوند خصنا نقسموها على 100 على 1000 باش تولي السكوند هي 0.1 سكوند. ناخدو هاد المعادلة الزمنية نخليوها كيف ما هي، ولكن هاد التي هادي التي غنحيدوها ونديرو بلاصتها 0.1 سكوند. داكشي اللي عطاونا ماشي ديما. داكشي اللي قالك هنايا حطو بلاصة التي وحسب نيشان. هادي هي اكس، هادي هي المسافة اللي تنقلبو عليها. ما غتبدل والو، فقط غتمشي تحيد التي ودير داكشي اللي قالك هنايا. دونك هي 0.1 وغدير العملية ديالك. انا خرجت لي 0.07 متر اللي هي 7 سنتيمتر. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا. ندوزو للتمرين رقم 2. لو كرونو اونغيستر سي كونتر. المهم هادشي قراوه. قالك كيلي لا ناتور دو موفمون جوستيفيي. هنايا هو المسار ديال حركة النقطة. غنقولو موفمون سور كليرينيفورم. علاش؟ لان لا تراجيكتوار راها دائرية، لان المسار دائري. وعندنا ميم ديستانس باركوري بوندون ميم انترفال دو طون. عندنا كل 50 ملي سكوند تنسجلو النقطة.
يعني من هنا لهنا كاينة 50، من هنا لهنا 50، من هنا لهنا 50، وتنشوفو نفس المسافة، وبالتالي هذه حركة دائرية منتظمة. السؤال الثاني: déterminer graphiquement le rayon de la trajectoire d'un point M. لو rayon الشباب ساهل، غتمشي لهنا، تمشي من هنا لهنا، ولا من هاد السونتر حتى لهاد النقطة، ولا من هادي لهادي، ولا من هادي لهادي، ولا من هادي لهادي، كاملو راه شعاع فين ما بغيتي. انا بانت ليا هادي غنعبر من هنا لهنا. واحد الملاحظة الله يرضي عليكم، ركز معايا مزيان، راه يقدر الاستاذ ديالكم يمشي يامبريمي هاد الفرض، هاد الشيء اللي خدام معاكم دابا، راه هاد التمرين خديتو من الفرض، يعطيكم الاستاذ هاد التمرين بالضبط وتلقاو قيم مختلفين. عرفتوا علاش؟ لان دابا في الباوربوينت هاد التصويره كبيره، ملي غنجي نعبر هنايا بالمسطره غتجي كبيره، وهاد المسطره ماشي حقيقيه، هادي راه غير قطعتها صوره، ويمكن تجبد ويمكن تصغر، مفهوم؟ يعني ماشي حقيقيه، ولكن الطريقه راه تتبقى صحيحه. يعني راه ممكن مثلا دابا هادشي شحال خرجت لي في هاد الشعاع، هي ها سنتيم، ها 2 سنتيمتر، ها فاصلة 4، يعني 2.4 سنتيمتر. يقدر الأستاذ يعطيكم هاد السلسلة، ولكن ما تلقاوش 2.4، غتلقاو تقريبا 4 ولا 5 ولا 3، حيت ماشي هاد الباوربوينت ماشي هو الورقة، ماشي هي الورقة ماشي هو التصغير اللي غيدير الأستاذ الآخر. يقدر شي أستاذ آخر يعني نفس الأستاذ يعطي لواحد الفوج، يعني واحد الفوج غادي يعطيهم هذيك السلسلة، والفوج الآخر غيعطيهم هاد السلسلة ولكن مصغرة شوية، يعني بحال بغا يدير جوج فوحدة ولا شي حاجة، يقدر تخرج لهم نتائج مختلفة. واش مفهوم؟ يعني خصني غنعبر بالمسطرة ديالي، واخا مزيان انا عبرت بالمسطرة ديالي خرجت لي 2.4 سنتيمتر. calculer la vitesse instantanée au point M2 M4 M5. واخا مزيان باش نحسبوا لا فيتاس انستونطاني في لو بوين M2 غنديرو M1 M3 اللي قبل واللي بعد، ونقسمو على جوج طو. M1 M3 غنعبروها بالمسطرة، انا خرجت لي ها سنتيم ها سنتيم، تقريبا 2 فاصلة شي حاجة، 2.5 تقريبا 2.5. اذا غندير 2.5 مضروبة في 10 أس ناقص 2 باش تكون بالمتر، ونقسم على جوج طو، ها هي جوج، وبالنسبة للطو راه هي 50 ملي سكوند، 50 في 10 أس ناقص 3 خرجت لي 0.25 متر على السكوند. نفس الشيء بالنسبة لابوزيسيون M4، غتلقاو نفس M4 غتعبر من هنا لهنا، M5 حتى هي نفس الشيء تقريبا تتعبروا هذيك النقطة اللي قبل واللي بعد. مثلا M5 غنعبرو 4 و6، إلا قال لي مثلا M1 غنعبر 2 مع 0، تتعبر هذيك اللي قبل واللي بعد نيشان، وتدوز نقط نيشان، ما تيهمكش انه هذا دائري ولا شي حاجة، تعبر من النقطة اللي قبل النقطة اللي بعد. représenter le vecteur vitesse au point M2 M5. واخا أول حاجة عندنا V2 يساوي 0.25، وحتى في V5 0.25، غناخدو واحد السلم، إلا ما عطاوناش السلم تناخدو 1 سنتيمتر يمثل داكشي اللي كاين في التمرين، داكشي اللي حسبتي نتا، دونك 1 سنتيمتر تيمثل ليا 0.25 متر على السكوند. واخا مزيان، باش نمثل M2 V2 تنمشي لهاديك النقطة اللي قبل وديك النقطة اللي بعد، تنرسم واحد المستقيم غير بنقط متقطعة دايز من هادوك جوج النقاط. تناخد المسطرة ديالي، مسطرة تنعبر، حيت دابا غنعبر 1 سنتيمتر، انا هو واحد هو من 4 حتى ل 5 ولا المهم 1 سنتيمتر، تنرسم واحد المستقيم، واحد السهم موازي لهادي. علاش درت هاد النقاط متقطعة؟ هاد المستقيم هذا اللي دايز من هاديك اللي قبل واللي بعد، وعاد جيت نرسم. اذا دائما تندير واحد المستقيم هكا دايز من هادوك جوج النقاط، عاد تنمشيو لداك البوزيسيون M2 اللي بغيت نرسم فيها لو فيكتور، ونرسم واحد السهم يكون موازي لهذا. شتو راه كاين التوازي من هذا وهذا، وشحال غنعبر فيه 1 سنتيمتر، ويكون في منحى الحركة هذا هو V2. نفس الشيء الا بغيت V5 تنرسم واحد مستقيم دايز من 5 و6 اللي قبل واللي بعد، وتنرسم واحد السهم موازي لهذا ولكن فيه 1 سنتيمتر بالمسطرة، نعبرو بالمسطرة ويكون موازي لهذا. هذا هو اللي كاين. définir la période et la fréquence du mouvement circulaire uniforme. لا بيريود راه كاينه في الدرس، يلا درناها في الفقرة الأولى، هي لا ديغي دان تور. لا فريكونس سي لو نومبر دو تور بار سكوند. هنا ديتيرمين لا بيريود تي لا فريكونس دي موفمون، قالك زعما جبدهم
بالنسبة لابيريود نقدروا نديرو، شوفوا معايا لابيريود شنو هي المدة اللي غدير فيها دورة وحدة. شوفوا معايا هاد النقطة ام زيرو باش دير دورة وترجع لنفس البلاصة، شحال غتستغرق من هنا لهنا شحال طو، ومن هنا لهنا طو، ومن هنا لهنا طو، ومن هنا لهنا طو. غنحسبو شحال ديال طو، ها واحد، ها جوج، ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها تمنية، تسعود، 10، 11، 12 ديال طو. يعني غندير تي تساوي 12 في 50، حيت طو تساوي 50، 12 في 50 هي 600 ميلي سكوند اللي هي 0.6 سكوند. ها هي الطريقة الأولى. الطريقة الثانية نديرو تي تساوي جوج بي فوا اغ على في، هذيك العلاقة اللي وريتكم في الأول. واخا جوج بي هي هادي، الشعاع لقينا فيه 0.2.4 سنتيمتر في الشعاع. فاش عبرناه قبيلة من هنا لهنا عبرنا، لقينا الشعاع يساوي 2.4. 2.4 خصنا نقسموه على 100 غتولي 0.024، ونقسمو على في هي 0.25 تقريبا هي 0.6. لا فريكونس الا بغينا لا فريكونس تنديرو هي المقلوب ديال الدور، هي واحد على تي، و تي هو 0.6 دونك هي واحد على 0.6 هي 1.7 هرتز. ديتيرميني لا فيتاس اونغولير مويان. لا فيتاس اونغولير تنديرو اوميغا تساوي جوج بي على تي، جوج بي هي هادي و تي هي 0.6. وهذا ما كان، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بارطاجيو دائما الاصدقاء ديالكم، وفقكم الله والى فيديو مقبل.